الله الله، مين مزعلك؟ ها؟ تشوفون شخص بسيط يبيع لوز وفستق وحب شافها تبكي، اجى قبل انطاها. شكلي من مزعلها؟ يسال ذن البنات. خل ارجع لهذا، ارجع له، ارجع له، ارجع له. مين مزعلها؟ منو مزعلها؟ ما في شوي. مو معكم هاو؟ لا. شو بد؟ ظروف. ظروف شنو؟ ظروف شنو؟ خذي كلي دواء. يا اخي كرم وغيره ونخوه، شنو انت العراقي؟ شكرا يعني، بس ظروف شوي. ظروف شنو؟ ظروف شنو؟ يعني اللي عنده ظروف يمشي تطو حلويات. الله، يعني انا برايي اجمل لقطة صارت بهاي التجربه، هذا الشخص اللي هو على باب الله ورزقه محدود وبسيط ويبيع لوز وتين مجفف وعلى الكورنيش، شافها تبكي، جاها اعطاها لوز، اعطاها تين، بس لا تبكين، هدي من نفسك، انا اخوك هنا. منو اللي مزعلك؟ منو اللي حاكي وياك؟ منو اللي يعني منو اللي مسمعك حكاية؟ انت ليش تبكين؟ تجربة اجتماعية كانت تجربة اجتماعية؟ اي نعم. يعني انت ما تبكين هنا؟ ما مصدق بعد يريد يعطيها حلويات. انا ممثلة. أهلا وسهلا.